بينا الراد يمشي ويصرخ بصوت عشاق للموت. ما تهمنا المنية اللي يعرف الغاية، نريد نحبه خاطر نبقى احرار. خل احكي المواقف واشرح اسرار منهن ياهي ابدي، والله هواي عندي مواقف جسدتها بين زوار. شفت موكب مسيحي ينادي خدام يمشي على الطريق وشايل اعلام، يقول حسين جنة جامع كل همه، نريد نشارك احنا مصاب الاسلام، نخدم على الطريق ونمشي كل عام. وصدفه صدفة على الطريق ترافق وياي واحد قال روح وياك الشاي. هناك الوقت الاذان قعدنا نصلي خوان، قعدني غار مني لقيته يصلي سني، طلع. الله الله، هاي. صدفة على الطريق ترافق وياي واحد قال روح وياك الشاي. هناك الوقت الاذان قعدنا نصلي خوان، قعدني غار مني لقيته يصلي سني، طلعت وياها نمشي ودمعت عيني، الشاي اعتنينا اليوم الحسين. وموقف شفته والله يموت الخوف، شفت واحد معوق يزحف السوق، يزحف ما يهمه يوصل هذا همه، يزحف على البطن ما يملك جفوف. تمنيتك وياي بعينك تشوفه، ولا تجهل كلام يسمعني كل الزين، ومن المهد فطمتنا بحسين. الله. حتى مو بدينا من غصبا علينا، ليش الدمع تنزل تحرق العين والشاي تنزل. وعليكم السلام، الله. شكرا للشاعر الحبيب منتظر البهاري على راس.